بس بقى، بس اهدي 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 اهدي. اي اي بصورك وانت بتضربي. يلا بس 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 شلنا بس ينفع كده نفسك يا مارك؟ شيل يا مارك، شلنا بس شلنا بس شيل دي شيل دي كده. علي بقى علي بقى مش مهندس انا خمسه كل ليله ورقه معاه بس اللي بتعمليه ده، اللي بتعمليه ده، اللي بتعمليه ده يعني تلف ديسك، اللي بتعمليه ده يعني عامل بس هوارك بس نحدي يابا عليك.